بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله عليه أزكى الصلاة والسلام. صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم أحبتي، مرحبا بكم في قناة أم أيوب، دائما في إطار مراجعة دروس السنة الخامسة ابتدائي. نروح إن شاء الله نكملوا الجزء المتبقي من لا دوزيام سيكونس دو بروجي نيميرو 1. درتلكم ديجا اون بارتي، اليوم ان شاء الله لا دوزيام بارتي هنكملوا لا دوزيام سيكونس ونكملوا ان ميم طون لو بروجي نيميرو 1 اللي يتكلم على لو زو، ومن بعد ندخلوا في البروجي نيميرو 2. نبداو على بركة الله. في لا بارتي هذه ما عندناش غران شوز، عندنا لا كونجوغيزون وعندنا لورتوغراف. لا كونجوغيزون عندنا فيها لو فيرب être conjugué au présent، عندنا لو فيرب être conjugué مصرفينه في البريزون. لو فيرب être كما قلت لكم هو فعل الكينونة. je suis، tu es، il est، elle est، nous sommes، vous êtes، ils sont، elles sont. نعطيكم عليه تمارين تجدونها في دفتر الأنشطة صفحة 27، التمرين رقم 1 2 و4. الفعل الثاني اللي عطاوه لنا هو لو فيرب افوار أو فعل التملك أو الامتلاك، الثاني conjugué au présent. j'ai، tu as، il a، elle a، nous avons، vous avez، ils ont، elles ont. التمارين الخاصة بهذا الجزء تجدونها في دفتر الأنشطة صفحة دائما 27، التمرين رقم 3 ورقم 4. ديروهم وإن شاء الله تستفادوا أكثر. كملنا مع لا بارتي كونجيغيزون، نروحو إن شاء الله لا بارتي أورثوغراف. في لا بارتي أورثوغراف واش عندنا لاكور دو لادجيكتيف اتريبي. كنا ديجا شفنا لادجيكتيف اتريبي في لا سيكونس الماضيه، ودروك نشوفوا لاكور كيفاش هو يتمشى مع لو سوجي. نعطيكم باغ اكزومبل، نعطيكم اكزومبل، نقول لكم بابا اي جينيرو. بابا سي سوجي وهذا هنايا بابا هو ماسكولين يعني مذكر. جينيرو تكون اوتوماتيكمون مذكر. لو كان نفس الجمله نديرها على لو فيمينا، نقول مثلا مامون اي، صحنا نقول جينيروز، ما نقولش جينيرو. مامون اي جينيروز معناتها لادجيكتيف اتريبيو هذه الصفه ولا النعت المسند يمشي مع لو سوجي. الا كان مذكر هو يكون مذكر، والا كان مؤنث هو اوتوماتيكمون يكون مؤنث. دونك هذا هو لاكور دو لادجيكتيف اتريبيو، ما فيش حاجه صعيبه. بابا اي جينيرو، بابا اي heureux، نقولوا مامون اي heureuse. بابا اي جونتي، مامون اي جونتي، تاني نزيدوا لها ان او على فان، اكسيتيرا اكسيتيرا. دروك نروحوا لموضوع اخر اللي هو لو فيمينا. لو فيمينا هنايا عطاونا اكزامبل heureux في الماسكولين، رجعوها في الفيمينا نزيدوا لها ز، دونك ترجع heureuse. généreux généreuse، دونك هذيك او اكس ترجع heureuse généreuse etc. يا اوسي هذيك ثاني نقدروا نرجعوها كي تكون في الماسكولين تكون كيما باغ اكزومبل ديريكتور ترجع ديريكتريس ديريكتريس. دونك هذا هو لو فيمينا المؤنث، ما فيش حاجه صعيبه. التمارين تجدونها في الصفحه 28 من دفتر الانشطه، التمرين رقم 1 ورقم 2. بالتوفيق ان شاء الله. الان نمروا لي زوموفون غراماتيكو. واش هما لي زوموفون؟ لي زوموفون هي كلمات يكون عندها نفس النطق ولكن تختلف كتابه ومعنى. نعطيكم ان اكزامبل. لي زوموفون هنا يعطاونا على لو ا وعطاونا على اون. ا كاين بالاكسون و ا سانز اكسون، والان او ان والاخرى او ان تي. الوغ ا سانز اكسون سي لو فيرب avoir conjugué au présent، وكي تلقوا ا فوقها لاكسون هي سي اون بريبوزيسيون معناتها حرف جر. والأ كيما قلت لكم سانز اكسون هي لو فيرب افوار. دونك دائما كي تصيبوا الأ بالاكسون هي حرف جر، كي تصيبوا الأ سانز اكسون هي لو فيرب افوار كونجوغي
في البريزون مع troisième personne مع il ولا elle. Le deuxième homophone يعطوه لنا هو le on, c'est-à-dire on ou on avec ont. Donc واش معناتها le on avec ont, c'est le verbe avoir conjugué au présent مع il ou elle au pluriel. هذاك ont و on وحده نقدروا نعوضوا به le pronom. Par exemple نقولوا on va travailler le pronom. دونك هادو هما لي زوموفون غراماتيكو ان شاء الله تكونوا فهمتوهم وليداتي. تبقى لكم دروك كيما قلت لكم شاك سيكونس ديروهم اون ديكتي لوليداتنا. لا ديكتي هذه نديروهم فيها 3 ولا 4 لين هكا باش يتعلموا الكتابه. تملي عليهم 3 ولا 4 لين دو بريفيرونس يكونوا من لو تيم. تدي لهم كلكو فراز من الدروس من النصوص اللي موجوده في لا سيكونس وتملي عليهم. هذه هي. الوغ ومن بعد لا ديكتي كاينه لا برودكسيون ايكريت. شاك سيكونس تكمل بين برودكسيون ايكريت هي الوضعيه الادماجيه. في هذه هنايا عطاو لهم اون برودكسيون ايكريت سور لي زانيمو سوفاج. دونك ديكرير ان انيمال سوفاج على نيمبورط كال انيمال. وبهذا يكونوا كملت لا دوزيام سيكونس. قلنا شفنا فيها لا كونجيغيزون، شفنا فيها لورثوغراف، شفنا فيها لو فيرب être لو فيرب avoir conjugué au présent، شفنا في لورثوغراف l'accord de l'adjectif attribut، شفنا لو féminin، شفنا لي زوموفون اي برودكسيون écrite. دونك هذه هي كملنا لا سيكونس الزوجه وكملنا معها لو بروجي نيميرو 1 اللي تكلم على لو زو. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفاديتوا. هنا نقول لكم تهلاو في رواحكم. دائما ما تنساوناش من صالح الدعاء، ما تنساوناش بالابونمون، ما تنساوناش بلي كومونتير، ما تنساوناش بالنصائح تاعكم. مرحبا بكم وان شاء الله غادي نبداو لو بروجي نيميرو 2 وربي يوفق الجميع ان شاء الله. السلام عليكم، ملاقات الخير ان شاء الله. تفارقوا بلا ذنوب. السلام عليكم.